السلام عليكم ورحمة الله. عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير دايما. في درس النهارده اقول لك على افضل منشار هتستخدمه عشان تبتدي ان انت تنشر بيه الخشب. لو انت لسه مبتدئ في شغل الدعاية والاعلان، لازم تعرف ايه نوع المنشار اللي انت تستخدمه. اذا كان مثلا بقى اركت، اذا كان مثلا سكينة، اذا كان مثلا منشار عادي، اذا كان صفيحة منشار. بس هعرفك في درس النهارده ايه افضل منشار هتستخدمه عشان يطلع معاك الشغل تمام وعشرة على عشرة. بس هتتابعني لاخر الفيديو ويلا بينا. ورجعت لكم تاني وهعرفكم على انواع المنشار المستخدم في شغل الدعاية والاعلان. طبعا المنشار منه انواع كتير جدا واللي موجود قدامنا دي انواع كلها كتير انا استخدمتها. بس هقول لك على طبعا انواع اللي هي ايه الوحشة والانواع اللي هي الحلوة. طبعا في اول منشار معانا، ده اول منشار انا استخدمته. المنشار ده طبعا يعتبر من افضل المنشار اللي انا استخدمته لحد وقتنا هذا. المنشار هو حلو ليه؟ ان السمك بتاعه، سمك المنشار نفسه رفيع، فما بياكلش كتير في الخشب اللي انا بقطعه. يعني طالما السمك بتاع المنشار رفيع، ما بياكلش كتير في الخشب اللي انت بتقطعه. وطبعا لو هو بياكل معاك كتير في القطع، فبيقلل المقاسات في الخشب اللي انت بتقطعه. طبعا احنا كده عرفنا ان المنشار السكينة بتاعته رفيعة جدا. السكينة بتاعته رفيعة. في عندنا المنشار التاني طبعا المنشار السمك بتاعه تخين شوية. الصاج نفسه اللي هو الصاج تخين، فكل ما باجي اقطع بيه بيهدر معايا خشب، يعني ممكن يقلل مثلا ملي من خشب. فهو طبعا طالما تخينة، فبيهدر معاك في القطع وعلى حسب طبعا الشرشارة اللي هي بتبقى في المنشار ممكن ما تعرفش تنشر بيه. ممكن تحط بقى زيت، الكلام ده كله عشان يبقى سهل معاك في القطع. وعندنا المنشار المنشار بيتجمع، ممكن تلاقيه برضو في السوق، بيجي يتجمع كده بالطريقة وبيركب فيه اللي هو طبعا المنشار اللي هو الصغير اسمها صفيحة منشار، موجودة عند اي حد بتاع حدايد وبيات. وبتبتدي ان انت تحط السكينة او صفيحة المنشار هنا كده، يعني هي برضو عشان لها تجميعة كده. نبتدي ان هو نقفل عليها. طبعا المنشار انا بستخدمه ليه؟ لو انا مثلا بتنقل بشغل مثلا بعمله بره ومش عايز اشيل اللي هي الحاجات الكبيره فانا ببدا ان انا اخد سكينه المنشار معايا، وابتدي ان انا اجمعها، وسهل معايا ان انا اشيلها في شنطه. فانا كده جمعت المنشار المنشار انت بتجيب له صفيحه منشار بتبقى رخيصه، وتبتدي ان انت تقطع. برضو الصفيحه بتبقى رفيعه وحلوه في القطع. كده احنا عرفنا على 3 انواع. هنيجي بقى على النوع اللي هو الاخير النوع ده بيبقى اركت، منه انواع كتير، وبيجي معاه سكاكين زي السكاكين بتركب في الاركت بالطريقه يعني ببتدي ان انا افتح واحط السكينه كده، ببتدي ان انا اقفل كده، السكينه ركبت وده بيسهل علينا كتير جدا. بس طبعا في ليه استخداماته، لو انت لسه مبتدئ مش هتعرف تستخدمه. يعني لازم تستعمل المنشار الاول عشان ايدك تاخد على القطع بتاع الخشب، وده طبعا بيسهل علينا كتير. وبيجي معاه اللي هي الصفيحه او حته الحديده بتبتدي ان انت تركبها هنا كده، عشان بتاخد مقاسات الخشب بتاعتك، يعني العرض بتاع الخشب. بس طبعا محدش بيستعملها خالص ولا بيركبها. طبعا انت بتاخد المقاس وتقطع المقاس اللي انت قطعه. طبعا احنا ممكن يبقى تقيل برضو عليكم انت رايح شغلانه او كده، بس بيسهل علينا وقت كتير. بس لازما اساسي انك تخلي المنشار معاك، عشان لو مفيش كهرباء في المكان اللي انت بتشتغل فيه مش هتعرف تشغل الاركت خالص. الاركت لازما يبقى فيه كهرباء متاحه في المكان اللي انت شغال فيه. يبقى كده المنشار اساسي في اي شغلانه تبقى انت شايلها، او في شغل دعايه، او في شغل اي حاجه انت بتقطع فيها خشب. لازم تخلي المنشار المنشار ولا بيعوز بقى كهرباء ولا بيعوز اي حاجه. طبعا احنا عرفنا الفرق ما بين وده بيستخدم لازما كهرباء، وده طبعا بنستخدمه في اي وقت. بس لازما تجيب المنشار اللي هو الصفيحه بتاعته رفيعه، عشان بيسهل عليك القطع وبيبقى ماشي معاك سهل. انما اللي هو صفيحته تخينه، لازم تحط عليه كل شويه زيت وتغرقه زيت والكلام وبيقطع معاك خشب كتير. كده احنا عرفنا انواع المنشار اللي احنا نستخدمه. بس طبعا احنا عرفنا كل نوع هنستخدمه في ايه وايه المميزات بتاعته. بس يا ريت لو انت لسه مبتدئ خليك في المنشار العادي وبعد كده بتجيب اركت عشان ايدك تاخد على القطع. وطبعا في كمان زي الصينيه بتستخدم مثلا في قطع الخشب الكبير، بس طبعا بتبقى تقيله،
ويعني ايه بتاخد معاك عايزه بقى حاجه تنقلها اذا كانت عربيه او اي حاجه في المكان اللي انت شغال فيه، يا اما بتجهز الخشب في المكان اللي انت شغال فيه اذا كانت ورشه او اي حاجه، وتبتدي ان انت تاخد الخشب دوت في المكان. بس ايه ممكن بقى الخشب عايزه تقطع مثلا 5 سنتي 4 سنتي، بيبقى لازما برضو معاك منشار زي دوت، لازما منشار يدوي عشان تعرف تستخدمه ايه في قطع الخشب. بكده احنا عرفنا انواع المنشار اللي احنا نستخدمه وايه الفوائد بتاعته وايه برضو المميزات كل منشار فيهم. وبكده هنكون خلصنا درس النهارده. كان معكم طاهر رمضان، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.